احنا في سيدي بوسعيد كل واحد عنده un surnom. بنت سيدي بوسعيد، مامتي يرحمها كانت ديما تعمل المدموجه وتخرج تفرقها. عسلامة، سلمى زويري بنت سيدي بوسعيد، وهذاك علاش انا في سيدي بوسعيد توا. تشوفوا كان في اللون الابيض والازرق ومحليه، الطقس يهبل. هذيا حومتي اللي تربيت فيها وكبرت فيها وطحت فيها ودعثرت فيها وقفت وعشت فيها احسن لحظات حياتي. من هوني بديت ومن هوني نكمل، وباش نحكي لكم على قصتي. حلمتي وغرامي بالكوجينة حاولت نطورهم. كيفاش بديت؟ بديت نطيب كل مرة نعمل حاجة زمنية، هاو زرير، هاو بسيسة، هاو مدموجة اللي احنا ديما نعملوها، هذيك عاداتنا. مامتي يرحمها كانت ديما تعمل المدموجة وتخرج تفرقها في جوامع، ربي يرحمها. donc حاولت نعمل كيفها اللي تعلمته منها، ولقيت صحابي الكل معناها أقبلوا على الشيء هذا وحبوه بالقدا وقالوا لي علاش ما تطورش فيه. خممت قلت توينا domaine وباش ندخل في domaine اخر ومسمار في حيط وعلاش عليا هذايا. بعد قلت qui ne tente rien n'a rien، وبديت بشوية بشويه، وتوا حلمتي تطورت وكبرت والحمد لله وماشية وزيد تكبر. Les saveurs d'Annie، شنيا؟ علاش الاسم هذا les saveurs d'Annie؟ En fait ماما واحنا صغار نتربجوا بها، ربي فضلها، نقولوا لها اني. Les cousins و les cousines الكل نعيطوا لها اني. نحنا في سيدي بوسعيد كل واحد عنده un surnom، كل واحد عنده un surnom. Donc احنا معناتها سمينا ال brand هذايا les saveurs d'Annie. Les saveurs d'Annie بدينا essentiellement بالزرير الزمني، جلجلان، noisettes، عسل، زبده، ومن بعد on a essayé de diversifier، زرير، noisettes، pistache، pignon، من بعد دخلت البسايس، من بعد دخلت اي حاجة زمنيه. Le concept نتاع ال brand نتاعي توا اني كل حاجة زمنية تونسية j'essaie معناها باش نعاودها à ma façon، واي حاجة قديمة من البلدان الكل. مشيت لهولندا عملت ال beurre de cacahuète باش تعلمتها غاديكا. توا ان شاء الله فما projet طالع لايطاليا باش نصور ال pesto وال pesto rosso والحكايات هذوكم، معناها القدم نتاعهم اللي من القاع الخابيه نتاعهم واللي انا قاعدة نبيع فيهم في البوتيك. وحلمتي d'ailleurs تواصلت وحليت بوتيك الحمد لله، ما عندهاش برشا، عندها quelques mois، وان شاء الله باش نقدموا وعلاش لا partout dans le monde. ال boutique نتاعنا وين فما les trois kiosques، وانت جاي من تونس دور على اليمين وبعد على اليمين تلقى البوتيك نتاعنا. حتى اللي ما لقاهيش على ال Maps ولا ما عرفش يطلبنا، يتصل بينا تونا نعطو بالقدا، سهلة ياسر. مرحبا بكم، فما dégustation، فما معناها الخير والبركه، مرحبا بكم.